السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا ايوب. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله كما وعدتكم غادي نديرو سلسلة ديال لي كونترول بالنسبة لصحاب السنة اولى جامعي اس ان. دونك كما كتشوفوا غادي نديرو لو بروميير كونترول في الجبر 1 كونسيرنون لا بارتي ديال لي بولين. دونك هاد التمرين هذا صيفطوا لي واحد الطالب في الايميل ديالي. دونك يعني صيفطوا لي، دونك غادي نحط بلاتي واحد شويه غادي نحط لكم التمرين هنايا. اذا قبل ما نبداو ان شاء الله نحاولوا نوصلوا هذا الفيديو هذا اكثر من 100 لايك باش كلشي يستافد، لان ما بقاش بزاف كما كتعرفوا، ما بقاش بزاف لي زيكزامان. دونك هذا الشيء هذا راه كلشي راه بزاف اللي محتاجينه، لذلك بارطاجيو هذا الشيء ان شاء الله باش كلشي يستافد، وباش ان شاء الله تحفزونا ان شاء الله باش يعني نزيدو نحطوا دي فيديو. اذا كما التمرين ديال هذا الطالب هذا جا كالتالي، هو يعني كونسيرنون لي بولينوم. دونك بي دو اكس عطا في التمرين هو يعني بي دو اكس معرفه كالتالي: اكس اس 4 زائد 3 اكس اس 3 زائد 4 اكس اس 2 زائد 3 اكس بلس 1. اذا في هاد في دونك في هاد الكونترول هذا كاين 3 ديال الاسئله. اذا غادي نشوفوا كيفاش نجاوب على 3 الاسئله في اسرع وقت. دونك بروميير كيسيون كان هو اللي هو ساهل يعني فاسيل: مونتر كو بي دو الفا montre que chez P de alpha montre que alpha est une racine de P de x avec alpha est égal à moins 1. صافي دونك هادي عفوا هادي ما كايناش صافي. اذا طلبوا منا نحسبوا montre que alpha est égal à moins 1 est une racine de P de x. دونك هنا غادي نشوفوا جوج ديال الطرق كيفاش نحسبوا الغاسين. دونك لو بروميير باش تبين واحد النومبر يكون غاسين ديال واحد البولينوم، يكفي تبين بان x موان الفا ديفيز في دو اكس. صافي هذه الاولى. ثانيا هذه قليل فاش كنخدموا بها، هذه ما كنخدموش بها في لي كونترول. الاغلبيه ديال لي كونترول كيستعملوا هذه القضيه هذه اللي غادي نشوفوها دابا، كتبين بي دو الفا ايتيغال زيرو. دونك هذه هي اللي تعقلوا عليها باش تبين غاسين الفا يكون غاسين تبين هذا. اذا نمشيو نعوضوا يعني هذا السؤال غير تعوض كادو. دونك بي دو الفا اللي هي كتساوي بي ديال موان 1 كتساوي موان 1 نعوضوا اكس موان 1 على بويسونس 4 زائد 3 موان 1 على بويسونس 3 4 موان 1 على بويسونس 2 زائد 3 في ناقص 1 زائد 1. دونك هادي الا جيتو حسبتوها تولي اللي هي 1 ناقص 3 زائد 4 ناقص 3 زائد 1. دونك كتساوي 6 ناقص 6، وبالفعل كتساوي 0. اذا هنا كنستنتج بان بي دو موان 1 ايكال ا 0. دونك مي الا تحقق هذه، دونك شنو كنقولوا بلي ان الفا تون غاسين. صافي والفا شنو هي عندنا في هذه الحاله؟ هي موان 1. دونك moins 1 est une racine de pi de x. دونك كان هذا هو السؤال الاول اللي كتشوفوا كما كتشوفوا كان ساهل. دابا السؤال الثاني عنده علاقه بالسؤال الاول. قال لك مونطري كو alpha est égal à moins 1 est une racine double. صافي دوبل اولا بين قوسين اوردر 2 يعني الملتيبليسيتي ديال هاد الغاسين. دونك هنا اللي مازال ما شافش هاد البارتي هادي راه كاينه في القناه، يرجع يشوفها باش يستافد مزيان. اذا كنقولوا بلي ان الفا دونك الفا est une racine d'ordre n m par exemple si et seulement si الاشتقاقات المتواليه ديال بي دو الفا، يعني الشق الاول الشق الثاني
ديال الفا. المهم هنا جوسكا ياش جوسكا الشقاق ام موان زان ديال الفا خصو يكون كيساوي زيرو. ولكن الشقاق ديال لوردر ام هذا هو الاوردر ديال الملتيبليسيتي ديال الفا شنو خصو يكون ديفيرون دو زيرو. اون فوا نبقاو نشقو ونعوضو بالفا تجينا ديفيرون دو زيرو. دونك هذا الشقاق يعني الرتبه ديال الشقاق هو الاوردر ديال الغاسين. دونك كاين اللي ما غاديش يفهم هنايا مزيان، ولكن غادي نشوفو ان شاء الله في الامثله. دونك هنا شنو قال لك بين بان دوردر 2 صافي. اذا دوردر 2 دونك ام ايت ايغال ا 2 هنا. اذا شنو خصنا نبينو ياش بي دو الفا ايغال ا 0 و بي الشقاق الاول ديال الفا حتى هو كيساوي 0. ولكن خصنا نبينو الشقاق في الرتبه جوج ديفيرون دو 0 ونبينو بان الرتبه جوج ديال الفا ديفيرون دو 0. هادشي غير باش نتاكدو. يعني هذا هو هو لوردر ديالو صافي مزيان. دونك هادي بيناها قبيله باش بيناها شنو غاسين. دابا اجي نبينو هادي، ولكن باش نبينو هادي خصك دير الشقاق الاول. هذا كيعني الشقاق هذا هو بريم صافي. جوج هو دو بريم و 3 ما كنديرولاش 3 بريم حيتاش ما يعني ماشي لوجيك. دونك بي دو اكس هي هادي عندنا صافي. غندير لها الشقاق. دونك بي دو اكس بي بريم دو اكس ولا بي بريم دو اكس اللي كتساوي هي بي هكا. كاين دو نوطاسيون. دونك غنديرو الشقاق. دونك هي هادي نتوما ديروا الشقاق راه ساهل. دونك عندنا هي 4 اكس على بيسونس 3 زائد 9 اكس 2 صافي زائد 8 اكس زائد 3. دابا غادي نمشيو نعوضو باش بالفا، والفا راه هي ناقص 1. دونك ديال ناقص 1 شنو كتساوي الا درتو هنايا ناقص 4 زائد 9 ناقص 8 زائد 3. دونك كتساوي 12 ناقص 12 كتساوي 0. دونك هذه محققه. دونك هذه فيريفي وهذه فيريفي. غنشوفو حتى هذه واش فيريفي صافي. شوفوا واش فيريفي. نديروها غير هنايا باش ما هذاكوش. دونك الشقاق الثاني ديال بي دو اكس شنو هو؟ غنديرو الشقاق ديال هذه الشقاق الاول. اذا غنشتقوها مره اخرى باش تعطينا الشقاق الثاني. شنو هذه؟ هي 12 اكس جوج صافي 12 اكس جوج زائد 18 اكس بلس 8. اذا نجي نعوضو هنايا نعوضو باش ناقص 1. هادي راه جوج هنا ناقص 1 شنو كيساوي 12 ياك 12 ناقص 18 زائد 8 صافي. هادي زائد هادي هي 20 ناقص هاديك تساوي جوج. دونك ديفيرون دو 0 صافي. وحنا حصلنا على هادي. اذا غادير له هنايا شنو غادي دير له بلان دونك الفا est égal à moins 1 est une racine d'ordre 2 اولا كيما جا في لونسي دوبل صافي. دونك هادشي اللي كان في هاد البارتي هادي. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا شي شويه. باش تبين واحد العدد ايش غاسين خصك تبين هادي وباش تبين لوردر دو ملتيبليسيتي. دونك جميع لي كونترول كيكونوا بحال هادشي هذا. لذلك يكفي تعرفوا. دونك نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش نكملوا البارتي ديال الفراكسيون راسيونيل. والسلام.